واش ايمان دارت لكم مقلب بخصوص ضربها لرجلها ولا هذاك الشيء بصح؟ غنجاوبكم زعما في global ان حتى شي حاجة ما كتكون تما مقلب. اننا باش تعرفوا كيفاش، غنشرح لكم شوية باش تعرفوا كيفاش كيدوز كيكونوا الاوضاع عندنا. كنفيقوا الصباح، كنغسلوا وجهنا et tout، كنلبسوا حويجاتنا، كنمشيو كنديروا ميك اب، كنركبوا الميكرو، كنركبوا les micros، كنبقاو عايشين به نهار كامل حتى كنساليو، كنبغيو نمشيو فحالنا، زعما ندخلوا la chambre نعسو، عاد كيتحيدوا les micros. Donc واش كاين التصوير ولا ما كاينش التصوير؟ راه كل ما حنايا تما كل ما راه كاينين الكاميرات. كيكونوا معنا جوج الناس اللي عندهم كاميرات موبيل، مرة مرة كيكون عندهم ال pause. Donc حنا راه كنكونوا عارفين بان الكاميرات راه ملي كندخلوا راهم شاعلين، راه حنا في التصوير، الميكرو راكب. شوف. فهمتي؟ شنو غيتحط، شنو ما غيتحطش، داكشي ما كندخلوش فيه، ما كنعرفوش. دار العرسه ما كاينش شي حاجة سميتها مقلب وما كاينش شي حاجة سميتها التمثيل. Les commentaires، كيشوف les vidéos طالعين، يبقى يكومونتي ويبقى يسب في الناس، حيت راه vrai كيقراو والدينا، عائلاتنا، كلشي كيقرا les commentaires. وكاين الا ما كاين ناس ما تاثرناش عندهمش حنا، الا ما تاثرناش حنا، كاينين الناس اخرين كيتاثروا. وكاين اللي ما عندوش مناعه. نقدو حنا نكون دابا ça va، des jeunes، فهمنا انه الناس ما فهموش، والدينا، صحابنا ما عندهمش مناعة هذا الشيء. Du coup راه خاص الواحد يفكر شنو غادي يطرا، يعني شنو غادي يطرا. يسبك والديك وما كيعرفكش، شكون غير كيعرفك وكذا، ما يبقى زعما كتعرفو، وني شي واحد ما كيعرفكش كيسب لك والديك، هذوك الناس داروا لك. يعني حنا اللي كاينين والدينا ما عندهمش كاع علاقه، ولا عائلاتنا ولا الاصل ديالنا. يعني راه vrai كما قلت لكم في الاول، راه شي ميساجات جاونا، راه لا اله الا الله، والله يهدي بنادم، الله يهدي ما خلق. هذا ما.